مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناتي يامي كيتشن سويت زون. وصفتنا اليوم عبارة عن جزئين. الجزء الأول هو تحضير منزلي من الصفر للحمة الكفتة وتجهيزها لاستخدامها لوصفات رح تتابعوها إن شاء الله قريبا في قناتي، ورح نتعرف على كيفية تخزينها. أما الجزء الثاني فهو أحد استخدامات لحمة الكفتة في عمل وصفة كفتة الطحينية. خليكم معي لآخر الفيديو حتى تتعرفوا على المقادير، طريقة العمل مع كل أسرارها. والمقادير كما هو موضح بالشاشة بتتكون من لحم بقر مفروم 650 جرام، لحم غنم مفروم مع شوية دهن 350 جرام، ضمة بقدونس 80 جرام، سن توم 1، بصلة متوسطة، ملعقة طعام ملح وهذا حسب الرغبة كمان بصير، وفلفل أسود ملعقة شاي واحدة. وهلأ خطوات العمل. رح نضيف في الخلاط البلندر البصل والبقدونس والثوم ونخلطهم لحد ما يصيروا ناعمين قبل ما نضيف اللحمة المفرومة. وهلأ بنضيف اللحمة المفرومة تدريجياً. وبالنسبة للحمة الخروف اللي أنا مستخدماها ما فيها دهن، ولذلك رح أضيف من 15 إلى 20 جرام دهن إلى كمية اللحمة الموجودة في الخلاط البلندر. بس من الأحسن تكون كمية لحم الخروف المفرومة جاهزة مع دهنتها 350 جرام من البداية. وهلأ منبلش الخلط على سرعة عالية. لاحظين انه الخليط نفسه تقل داخل الخلاط البلندر، والبلندر نفسه اصبحت سرعته شوي تقل، ولذلك لازم نفتح الخلاط ونساعد الخلاط في عملية الخلط بإيدينا قبل ما نضيف كمية جديدة من اللحمة المفرومة. ورح نضل نضيف لحمة مفرومة تدريجيا إلى أن ننتهي من كمية اللحمة تماما، ونخلطهم تماما بشكل جيد. بعد ما انتهينا من خلط المكونات في البلندر رح ننقلهم لصحن عميق ونعجنهم حتى تمتزج كل المكونات مع بعض. في هاي المرحلة منتبل اللحمة بالتوابل الملح والفلفل الأسود، وممكن نضيف 7 بهارات، وهيك بتكون لحمتنا جاهزة لأي تطبيق ووصفة رح تتقدم لاحقاً. بعد ما انتهينا من خلط المكونات مع اللحمة رح أفرجيكم طريقة لتشكيل لحمة الكفتة بعدة أشكال حتى نستخدمها بوصفات مختلفة. التشكيل الأول رح يكون دائري. أنا استخدمت ملعقة الآيس كريم السكوبر حتى تكون الكميات كلها متساوية. شكلتها بشكل دائري. رح أستخدمها بوصفة داود باشا، لكن أنا بفرجيكم هون بس طريقة التشكيل. بعد ما أشكلها لكور متساوية كلياتها تقريبا رح أرفعها وأحطها بالفريزر حتى تجمد، وأقدر أخزنها بعدين في أكياس نايلون وأحطها بالفريزر إلى حين الاستخدام. وهيك بيقدروا يستخدموها النساء العاملات اللي ما عندهم وقت كتير، بيقدروا يحضروا وصفة الكفتة ويشكلوها بالأشكال اللي بدهم إياها ويحطوها بالفريزر حتى تكون جاهزة وقت ما هم بدهم يعملوا أكلتهم. بيسهل عليهم وبيوفر عليهم وقت وجهد. بالنسبة للتشكيل الثاني اللي رح نعمله، رح ناخد قطعة بالسكوبر ونشكلها على شكل أصابع. وهاي الأصابع أنا بستخدمها في كفتة الطحينة وبالكباب الحلبي وبكفتة البندورة. وكمية اللحمة اللي عملناها هي كيلو كامل، لكن أنا شكلتها بعدة أشكال حتى أفرجيكم كيف طرق تشكيلها واستخداماتها. بالنسبة للتشكيل الثالث رح يكون عبارة عن قرص مثل البرجر، وهذا الشكل بستخدمه في وصفة الكفتة التركية. إن شاء الله رح نعمل وصفتها لاحقاً بإذن الله. ولما ننتهي من التشكيل بنرفع اللحمة للفريزر حتى تتجمد ونقدر نخزنها.
هلأ لحمة الكرات تجمدت، فبنقدر هلأ نخزنها في الأكياس لحين استخدامها في وقت الوصفات اللي بدنا إياها. وبنفس الطريقة رح نرفع أقراص اللحمة في الكيس حتى نستخدمها لاحقاً ونخزنها بالفريزر. وبالنسبة لأصابع الكفتة بإمكانكم تخزينها بنفس الطريقة، بس أنا رح أستخدمها في وصفة اليوم كفتة بالطحينية. رح أحمرها بالفرن على درجة حرارة 180. ولتحضير نص كيلو كفتة بطحينة رح نعمل صوص طحينة اللي بيتكون من 3 كوب طحينة، ربع كوب عصير ليمون، سن تومة مدقوق، معلقتين كبار لبن زبادي، ورح نخلط جيداً. بس رح نلاحظ إنه الخليط صار كثيف جداً. رح نضيف المي الباردة على دفعات. كمية المي المستخدمة من ربع إلى نص كوب. رح نضيفها على دفعات تدريجياً حتى نحصل على الخليط المناسب أو الصوص المناسب بكثافة مناسبة. بعديها منملح، والملح بيكون حسب الرغبة. أنا حطيت ربع معلقة صغيرة، وببلش بدوق في المرحلة هذه. إذا كان بيحتاج ليمون منضيف شوي، إذا كان بيحتاج ملح منضيف، لكن الصوص ممتاز. تقلر المرحلة اللي بعديها، بعد ما شوينا لحمة الكفتة بنرصها بصينية الكفتة الفخار، ومنضيف إلها صوص الطحينة، ومنحمرها من الأعلى لمدة 15 دقيقة، ومنقدمها ساخنة مع الخبز والمخللات والفلفل. بتمنى إنه الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوا تشاركوا مع أصدقائكم، عمل إعجاب ولايك للفيديو، والاشتراك بالقناة إذا كنتوا أول مرة بتزوروها، وتفعيل الجرس حتى يوصلكم مني كل جديد. صحة وهنا.